شوف يا صاحبي، ربي يبارك، والله غير بصح triste، مع كل احترام. صاحبي انا اني والله ما توليت له من بالك. شفت انا الفرخ اللي نربيه يدخل عندي للدار، شفت لو كان ما نطلقوش بصح في بلاصة هكا جال طيار. شفت هذا لو كان يطير footing نجيبو. بصح شوف شو يريش. هذوك يكاجع ال femelle، شوف ربي يبارك ما شاء الله. والله femelle واجدة، وشو ما تشتيهش هو، تشتي الاخر برك. انا ما نعرف ريش. بسم الله ما شاء الله. كذا نقول لهم السلام عليكم خوتنا احبابنا، toujours في قناة سيف لتربية الحسون والكناري. كيفاش راح نقول لهم اخويا؟ والله على بالك c'est la première fois نطلقوا هكا في la nature هذا، وكي يشوفوا مولاه يحير على بالك. وما يشطى la femelle تاعو، قال شا الاخر لو كان يروح ولا ما شاء الله ربي يبارك. هذا واش نسميه، ال blindé ولا الاندياني؟ بس كيما راك كلب. بسم الله ما شاء الله. هاي. Bon خوتي، الفرخ كي يكون في la cage قديم بزاف، فاتوا عليه عامين هو في ال cage. هذا راهو خلوي خوتي، عنده عامين قريب ونص هو في la cage. تقدر تطلقو في espace ما فيهش شجر كيما انا ما تشوفوش ليا طلقتو انا في الشجر هذا. تطلقو في espace ما فيهش شجر، علاه؟ Parce que الفرخ اللي يضرب فوق عامين في la cage يا خوتي راهو يتعب، ما يطيرش بزاف، تما même هرب لك تبقى تجري موراه تجري موراه يغلب يحبس، فهمتوني خوتي؟ وانا اللي ريسكيت وطلقتو، و jamais طلقتو هكذا قال في الدار ولا ما نطلقو فوق الضاله، خطرتين برك، هذه خطره troisième. الفرخ عنده même pas 40 يوم هو عندي هكذاك maximum، ما يلحقش، انا على بالي ما يلحقش 40 يوم، mais نقولوا ابعد الحدود. Bon الفرخ انني باغي نروضو شوية، انا كنت ناوي نكوبلي بيه مع la femelle هذه، ما كتبش ربي، هي راهي واجدة بصح ماهيش قابله به، قابله بواحد ال mâle، mâle هذاك بلا femelle، علاش ما نجيبو له tête cobra من عند واحد حبيبي هكذا. بسم الله ما شاء الله.